هربت ليه يا عفاف؟ عشان الدنيا ما طلعتش الدنيا اللي كانوا بيقولوا لنا عليها، عشان من واحنا عيال صغيرين بيورونا الدنيا بعنيهم بعد ما غموا علينا وعقولنا. بس انا كبرت فتحت وشفت اللي ما كنتش شايفاه. وايه هو اللي ما كنتيش شايفاه؟ الدنيا اللي كلها كفر، هو ده اللي شفتيه؟ الناس مش كفر يا اخوي، سيبك من اللي كانوا بيقولوه لك واللي كانوا بيخلوك تقراه. انزل الشارع عامل الناس، شوفهم بعنيك. اخر حاجه كنت اتخيلها انك تسيبي الطريق للجنه وتبصي للدنيا. انا راضيه، انا لو عليا اموت دلوقتي وعارفه ان ربنا هيغفر لي، ربنا هيسامحني عشان انا تبت واتبريت منكم. انتم اللي الدنيا كل همكم بتدور ورا الدم والستات والحب. انا مش عايزه حاجه يا اخويا، سيبني. قول لهم ما لقيتنيش، سيبني وانا حبعت. متاخر، متاخر قوي. ابوس ايدك. لا ابوس ايدك يا اخويا، ما ترجعنيش، هيعذبوني، هيحموني بين راجل وراجل. وانت عارف، انت عارف موتني، موتني. لو بتحب اختك موتني، بس وعدني من النبي ورحمة ابوك وامك ما تاخدش فؤاد معاك في الطريق. سيب ابني يعيش، مش عايزة يعيش عيشتنا، مش عايزة يموت بالحياة. وعدني عشان الله وعشان أنا محمد رسول الله. ما تخافش يا فؤاد، يلا بينا عشان نرجع المعسكر، يلا.